على بقى ايه، انا بعمل دايما القهوه وبتطلع مني صيصه. طب ليه؟ طيب بص يا صاحبي، معلقتين من البن بتوعك، ممكن لو انت بتحبها تقيله تاخد معلقتين وتنتوفه صغنونه كده. التلج بتاعك 3 قطع تلج بتوعك. قهوه يعني تلج، قهوه يعني ميكس بين التلج والميه والبن، علشان في الاخر يستوي البن كويس وتقدر تاخد منها الخواص اللي انت بتعمل قهوه اساسا عشانها من البن. وهنبدا ننزل القهوه بميل. ليه اللي بننزل القهوه بميل؟ عشان نعمل تثبيت للوش والقوام. نزلنا القهوه بميل، تعالى كده سنتي اكتر من ده. فده لو انت عايز الشكل اللي موجود فوق قدامك ده، فصدقني انت هتضطر تلجأ للحاجات دي. مفيش قهوه طبيعيه بتطلع وش اكتر من 2 او 2.5 3 4.